السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خاوتي في هذا الفيديو الجديد. قبل أن نبدأ الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الاشتراك والضغط على لايك ليصلك كل جديد بإذن الله، وبارك الله فيكم. جبنا لكم خاوتي مشروع فيه دراهم، مشروع الله يبارك فيه فائدة وفيه دراهم، وبزاف ناس ما يعرفوش باللي فيه دراهم. هذا المشروع يحقروه بالعين، يقولوا باللي الخبز ما فيهش الدراهم، ولكن انا نقول لكم اخوتي فيه الدراهم. الفارينة يا اخوتي، كيلو فرينة رخيصة دير 57,000 للشكارة، تنقام لك 2005 للكيلو. والكيلو يا خاوتي خبز تاع الدار، كيلو هذاك الكيلو يدير لك 5 خبزات، 5 خبزات يا اخواتي. وعلى بالكم بلي دروك راهم يبيعو 3000، كاين اللي راه يبيعه 5000، انا شريته ب5000. كاين مطلوع كي الخبز تاع الدار راه فيه فائدة، تدي في الكيلو، تدي في الكيلو تاع فرينة تربح 20000 فايدة في 5 خبزات. ودروك يا اخواتي راه كاين ال matériel يا اخواتي، كاين ال matériel، كاين pétrin، وال pétrin ما راش غالي. الانسان في البداية يبدا باليدوي، يخدم باليدين، ومن يشوف الحياة تتطور وتتلونسا ويولي يبيع يشري ال pétrin. وهذا خاوتي هذا الخبز هذا الدورة للحوانيت، الدورة للحوانيت ب 3000 ولا 3500 كيما تبغي انت، شوف اللي تساعدك. وإلا عندك محل صغير تبيع فيه الخبز، خبز حامي وقاع، تحل محل عندك تبيعه في حانوتك خير. والحاجة تاع الماكلة خاوتي قاعد تمشى، الخبز يتمشى، الناس قاعد تاكل الخبز. هذا المشروع خاوتي ما تندموش عليه، جربوه وتنجحوا ان شاء الله. والحاجة اللي تبين لك بلي هذا المشروع ينجح يا خاوتي، الناس دروك النساء ماهمش يعجنوا في الدار، الأكثرية راهم يشرو من برا. وخوتي تهلاو في روحكم والله يسهل، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.